Hi الزوينات الزوينين، معكم هالة وهذا تاني فيديو في هاد la chaîne. كنتمنى الدعم ديالكم ب like and subscribe. اي حاجة قدرتوا تعملوها عملوها. ودابا يلا نبداو. الموضوع ديالنا اليوم هو شنو واقع مع جاستن بيبر. مأكدة كاملين تكونوا شفتوا الفيديوهات اللي كيخرج بهم مؤخرا، وكاملين شفتوا باللي خرج على السيطرة، ما بقاش قادر يكونترولي. غنبيكيو على شي حاجات عملوم وفي الاخر غنعرفوا شنو السبب د هاد التصرفات المجنونة. الدراما كاملة غتبدا فاش جاستن قرر ينزل هاد ال post، واللي قصد به ان البنات فاش كيتخطبوا هكذا كيكون المنظر ديالهم، وغيصادف هاد النهار خطوبة بيني مع سيلينا غوميز. بيني ما غيعطلوش، مباشرة غيرد عليه بهاد ال post هذا. وعاد اخر ظهور لجاستن كان في واحد الحالة غير طبيعية. كاين الناس اللي كيقولوا بلي مكتئب، وكاين الناس اللي كيقولوا بلي مريض. مهم الامور غير طيبة والحقيقة ما عارفة حتى واحد. وكاملين عارفين بلي بيني في واحد الوقت كان صديق ديال جاستن وكتب له شحال من اغنية. والنقطة اللي بغيت نوضحها بلي بيني كاتب أغنية ديال سيلينا غوميز الأخرية، وهي صرحت وقالت بلي هاد الأغنية كتهضر على الماضي ديالها، وكاين ملاحظات بلي كانت كتبيكي على هايلي وجاستن. السؤال اللي كيتطرح هو اصلا كيفاش جاستن غيتزوج بهايلي مباشرة فسالات العلاقة ديالو مع سيلينا، ما عطاش الوقت لراسو كاع باش يتخطى. وعاد كان خرج في واحد ال interview قال بلي كيسحابلو الزواج غيصلح شي حاجات، ولكن العكس دمر كلشي. مؤخرا غيخرج واحد الفيديو لجاستن مع الباباراتزي كيغوت عليهم وكيقولهم بلي نتوما مهتمين فقط بالمال، وعاد الباباراتزي ديما معاه فيما كيخرج كيجبرهم، وهذه اول مرة غيوقع شي plan بحال هذا. Money, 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 money. All you care about, guys, is money. You don't care about people. Only money. Only money. No people. You don't care about human beings. Go. Go. وعاوتاني غيخرج في واحد ال live مدوخ وكيشطح واحد الشطح اللي غريب، بحال اللي ما عارفش راسو شنو كيعمل وماشي في الوعي ديالو. وفي الاخر د ال live غيبغي يحبس ولكن ما غيعرفش فين يتوشي. دابا عرفنا شنو كيعمل، اجيو نعرفو السبب. السبب د هادشي كامل هو ما قدرش يتحمل الفضيحة اللي طرات له بسبب ديدي. كلشي كيهضر عليه. الفضيحة هي ديدي كان كيعبي جاستن ملي كان عمره 15 عام شي حفلات مشبوهة، وكان كيشوف شي مناظر اللي ما يقدرش يتحملهم طفل 15 عام، ولكن public فهم هادشي بالغلط. كان كيسحاب ليه بلي ديدي كان كيعبي مع جاستن ديك الحفلات باش يتعدى عليه. وعاد هادشي كامل كيواكب الزواج ديال سيلينا غوميز، وعاد المخدرات اللي كيتعاطى، واي واحد في هاد الدنيا غيتجمعوا على هادشي هذا ما يبقاش في الحالة ديالو الطبيعية. وهنايا وصلنا في الاخر ديال الفيديو، واذا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تعملوا لي like and subscribe. Bye bye.